الصلاة والسلام عليك يا إمام المجاهدين، يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا ناصر الهدى، يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا ناصر الحق، يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا من أسرى بك المهيمن ليلا، يا من أسرى بك المهيمن ليلا، نلت ما نلت والأنام نيام، وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. وإلى المنتهى رفعت كريما، وإلى المنتهى رفعت كريما، وسمعت النداء عليك السلام. يا من أسرى بك المهيمن ليلا، نلت ما نلت والأنام نيام، وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. وإلى المنتهى رفعت كريما، وسمعت النداء عليك السلام.
يا كريم الأخلاق يا رسول الله صلى الله عليك وعلى